الحدما يا علي يا حاضر الشدات نجرع بالصبر ونقول سهلة تقول وكسرنا ما يطيب ولا يريد يطيب بالروح الكسر ومحير لي جبرون يا حلال المشاكل بيك متدخين ويا باب الفرج مولاي لي الخون قضيتنا كبيرة يشيب بيها الراس وأوراق القضية بمكتبة فرعون ويا هاللي نوكله يقول صار وصار بس من يقرأ القضية يصير بيه جنون تشم التهم بيها مجرم وسفاح حتى الجن الأزرق بيهم يسبون نسوا حفاية جونا ولفوا مدر منين شبعوا من خبزنا وداسوا الماعون خلص دمنا يا حيدر والحقد ما راح الحد من هالوحوش بدمنا يتغذون طول قماش صرنا وبيت خياطين ويفصلون بينا شلون ما يردون كم صرخة طفل هز الضمير الموت يشوف أهله بسهولة قباله ينذبحون إش كم مرة الشمس حمرة بظهرها تصير تحزن على المصايب ويا اللي يحزنون أيتام وأرامل هالوطن خلوه حتى الدنيا صاحت ليش ما تحجون تعبنا المشانق يا علي الكرار وملوا من شنقنا حتى ليشلقون طفح دم الضحايا وعجب التاريخ ووطننا يا علي من كل كتر مطعون اصحى يا ضمير شبيك ساكت ليش الحد من بالصدور مكتف ومسجون ساكت والسيوف يصيحن بكل صوت تعبدون الصنم لو سالفة تصيرون بانواع الوسائل قاموا التعذيب وما همنا العذاب شلون ما يعذبون شنه الماسده وشنه الما سووه بعد شفر يا حيدر عدهم يسوون جاوين النشامة وصولة الثوار بعد شي يصير بيهم خاطر يثورون صوت العار ظل يفلش البيبان بس كاف بعد عالعيب لا تنامون شجاه الزلم حيدر منها راح الغيظ وقبل ترعد الدنيا بيوم يختاظون ما يبرون ما يبرون من دمنا النزف عالقاع لا والله فلا يبرون